Bonjour mes chers, j'espère ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم les problèmes. غادي ناخذ هاد l'exemple ديال problème. عندنا la somme de l'âge d'une personne P, de sa mère et de sa grand-mère est 135 ans. D'accord. Alors شنو قالك هنايا؟ خصنا اول حاجة نعرفوا الكلمات المفتاحيه ونلونوهم. Alors هما شنو قالوا لنا بعدا قبل؟ قالوا لنا la somme, c'est-à-dire المجموع، يعني غنجمعوا. D'accord. Alors بما انهم قالوا لنا la somme, alors غادي نديرو بيناتهم ال plus. Alors la somme de l'âge d'une personne P، هاد ال personne P يقدر يكون سميتو احمد، عيشه، يقدر يكون اي سميه. D'accord. Alors هاد ال personne P زائد، قالوا لنا la somme ماشي la différence، زائد sa mère, la mère، زائد la grand-mère, la grand-mère égale 135 عام. Donc المجموع ديال l'âge ديال ال personne P وديال la mère وديال ال grand-mère كيساوي لنا 135 ans. مزيان، ندوزو للجملة الثانيه. La grand-mère a le triple de l'âge de la mère. La grand-mère triple ديال l'âge de la mère، يعني الا بغينا نعرفو l'âge ديال la grand-mère راه كيساوي لنا 3 في l'âge ديال la mère. D'accord. بالنسبة للجملة اللي موراها قالك l'âge de la personne P est la moitié de l'âge de la mère. إذا بغينا نعرفو l'âge de la personne P راه كيساوي لنا la moitié, la moitié c'est-à-dire النصف، يعني 1/2 fois l'âge ديال la mère. قال لك quel est l'âge de chacune de ces personnes؟ يعني شحال هو l'âge ديال la personne P، ديال la mère وديال la grand-mère. Alors حنايا الا جينا نتاملوا هنايا شنو غيبان لنا؟ غيبان لنا بانه الا عرفنا l'âge ديال la mère غنقدروا نعرفوا ديال la grand-mère، حيت 3 مضروبة في l'âge ديال la mère غتعطيني la grand-mère، 1/2 مضروبة في l'âge ديال la mère غتعطيني la personne P. Alors première étape اللي غادي نديروها، اول étape اللي هي choix de l'inconnue. Alors حنا عرفنا l'inconnue ديالنا، المجهول، شكون هو الحاجة اللي خاصنا نعرفوها؟ الا عرفناها غنعرفوا l'âge الاخرين. Alors الا عرفنا l'âge ديال la mère غنعرفوا ديال ال grand-mère وديال la personne P. D'accord. Donc هنايا l'inconnue شكون؟ العدد المجهول هو la mère. Donc غادي نقولوا soit x l'âge de la mère. Deuxième étape هي la mise en équation, c'est-à-dire غنديرو داكشي en équation. Alors شنو عندي انايا؟ حنا قلنا بلي la somme des âges est 135 ans، 135 عام. Donc انايا هنايا la mère غادي نعطيها x. D'accord. La personne P هو la moitié، 1/2 x، و la grand-mère هي 3 x، حيت فين ما شفنا la mère غنعوضوها ب x. Donc x هي la mère زائد la grand-mère هي 3 في l'âge ديال la mère، يعني 3 x، زائد la personne P هو 1/2 x، كتساوي لنا 135. Voilà. ندوزو دابا ل troisième étape اللي هي ال résolution de l'équation، يعني غنحلو هاد المعادله. Alors انا هاد المعادلة عندي فيها ال fraction. D'accord. Alors غادي نوحد المقامات، نضرب على المقام ونخدمها عادي. Donc عندي x plus 3 x plus 1 demi x égale 135. هنايا هادي راه بحال لي على واحد، هادي على واحد، هادي على واحد. غنضرب هنايا في جوج حيت المقام موحد هو جوج، غنضرب هنا في جوج وهنا في جوج، هنا في جوج وهنا في جوج. Donc غادي نضرب على نفس المقام حيت غادي يبقى كيتعاود لي جوج جوج جوج، وغنخدمها غتبقى لي جوج x زائد 3 في جوج اللي هي 6 x زائد x كتساوي 135. إلا ضربناها في جوج غتعطينا 270. Donc جوج x زائد 6 x غادي تعطينا، جوج x زائد 6 x غتعطينا هي 8 x، 8 x زائد x هي 9 x كتساوي 270. Alors x كتساوي لنا 270. على 9، و 270 الا قسمنا على 9 غتعطينا 30. Alors حنا وصلنا ال x كتساوي 30، وحنا شنو قلنا؟ قلنا x بلي هي l'âge ديال la mère، donc عرفنا بلي la mère l'âge ديالها راه هو 30. Alors دابا غادي ندوزو quatrième étape اللي هي ال vérification et interprétation، c'est-à-dire la conclusion. Voilà، alors انايا خرجت لي x هي 30. Alors انا باش غادي نتاكد بانه عندي صحيح، فين ما شفت x في l'équation غنعوضها ب 30. Alors انا شنو عندي؟ انا عندي x plus 3 x plus 1 demi x égale 135. Alors هذه ماذا تساوي؟ x عوضها ب 30، 30 زائد 3 في 30 زائد 1/2 في 30 تساوي 30 زائد 90 زائد 30 قسمة 2 هي 15. إلا حسبنا هادشي غتعطينا 90 زائد 30 هي 120، 120، 130، 135. Alors أنايا l'équation خرجت لي هي هذيك، donc عندي صحيح، هاد الجواب عندي صحيح. دابا غادي نديرو l'interprétation. شنو غنقولو؟ غادي نقولو donc l'âge de la mère هو x égale 30 ans، d'accord؟ L'âge de la grand-mère قلنا هو 3x، يعني 3 في l'âge ديال la mère اللي هو 3 في 30 اللي هو 90 ans، d'accord؟ وقلنا بلي l'âge ديال la personne P هو 1/2 x اللي هي 30 قسمة 2 اللي هي 15 ans، 15، d'accord؟ Donc voilà، هكا كنكونوا حلينا المساله ديالنا وخرجت لنا ساهله. Alors نعاودو نشوفوا les étapes اللي عندنا. Alors اول étape عندنا هي choix de l'inconnue، كنختاروا هذاك العدد المجهول اللي كيتعاود لنا، اللي الا عرفناه غنعرفوا la résolution ديال هاد المساله هادي. ثاني étape اللي هي la mise en équation، يعني كندير نوضعوها على شكل مساله. ثالث étape كنحلوا هذيك l'équation كنحلوها la résolution ديالها. ورابع étape كنديروا ال vérification et l'interprétation، c'est-à-dire كنشدو هذاك x اللي خرج لنا وكنعوضوه في المساله، والا خرج لنا vrai كيساوي 135 اذا راه عندي صحيح. و après كنديروا ال conclusion، كنقولوا بلي l'âge de la mère راه هو كذا، l'âge de la grand-mère شحال، و l'âge de la personne P شحال. دابا انا غادي نعطيكم جميع الحوايج اللي غادي تحتاجوهم واللي غينفعوكم في المسائل. Alors هاد التعابير هادو غتحتاجوهم. الا قالوا لنا حنا la moitié، شفت في المساله la moitié، c'est-à-dire 1/2. شفت le tiers هو 1/3، يعني الثلث، d'accord؟ Le quart هو 1/4، الربع، يعني غنقسم 1/4 في x، صافي، اللي هي x مقسومة على 4. Le cinquième هو 1/5، c'est-à-dire الخمس. الا شفت le dixième هو 1/10، العشر. الا قالوا لي le double غنضرب في 2، قالوا لي le triple غنضرب في 3، قالوا لي le quadruple غنضرب في 4. La somme هو المجموع، plus que اكبر من، moins que اقل من، la différence هو الفرق، le premier يعني هو الاول، le second هو الثاني، و le troisième هو الثالث، d'accord؟ الا قالوا لي chercher، c'est-à-dire اوجد، calculer احسب، résoudre حل المساله يعني، d'accord؟ Donc هاد المصطلحات هادو غادي ينفعوكم بزاف في المسائل. J'espère bien تكونوا فهمتوا. Bon courage، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه vecteur et translation.